السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم شكل من أشكال غرزة الزجزاج، والشكل اللي معانا النهاردة هو الشكل البسيط لغرزة الزجزاج باستخدام غرزة العمود بلف. هنستخدم مجموعة من الألوان، لكن طبعا لو حابين تعملوا الشغل اللي هتشغلوه سادة مفيش مشكلة خالص. طيب نقدر نعمل إيه بغرزتنا النهاردة؟ نقدر نعمل منها مفرش سرير، بطانية بيبي، تقدري تعملي منها كوفية، شال مستطيل، بلوزة، أي حاجة طبعا تقدري تستغلي غرزتنا النهاردة فيها. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل. في البداية طبعا بنعمل مجموعة من السلاسل من مضاعفات رقم 12 زي ما اتفقنا مع بعض، وفي النهاية خالص بعد ما بضاعف رقم 12 بزود سلسلة واحدة بس. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. داخل الخيط بدخل الف الخيط واخرج، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية علشان نكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. هلف الخيط واخرج منها كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هرجع تاني واكرر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بالشكل ده بعد ما زودنا رقم 12 مرتين او عملنا مضاعفات رقم 12 مرتين برتفع سلسلة واحدة بس، وبتكون هي طبعا ايه السلسلة اللي احنا بنزودها لأول سطر بنشتغله عندنا النهاردة. وهنشتغل بغرزة الحشو في اول راوند، والسطر التاني بيكون عندي بغرزة العمود بلف. هنسيب اول سلسلة زي ما احنا شايفين ونروح لرقم 2 في الحلقة الخلفية. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بسيب اول فراغ واروح لتاني فراغ في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج. بقى عندي حلقتين على الإبرة، بلف الخيط وبخرج منه. كده اشتغلت واحد، وتاني في نفس الفراغ بشتغل كمان غرزة، يبقى عملت تزايد في أول غرزة موجودة عندي في السطر بتاعي. طيب بعد أول غرزة اشتغلت فيها غرزتين، هروح بقى اشتغل واحد حشو في الغرزة اللي بعدها، واللي بعدها كمان واحد حشو يبقى 2، واللي بعدها كمان حشو يبقى 3 غرزة حشو. يبقى أول غرزة اشتغلت فيها مرتين، وبعدهم اشتغلت 3 غرز حشو على 3 سلاسل من تحت. طيب بعد كده هنروح الغرزة رقم 4 و5 كأني بعمل تناقص وهشغلهم مع بعض. يعني أنا معايا كده حلقة على الإبرة، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج. مش هلف الخيط وأخرج من الحلقتين دول، لأ هستنى شوية، هخلي الحلقة دي لسه معايا وهدخل تاني في الفراغ اللي بعده، ألف الخيط وأخرج. كده بقى معايا الحلقة بتاعة الغرزة اللي هي رقم 5، والحلقة بتاعة الغرزة رقم 4، والحلقة الأساسية بتاعتي على الإبرة. هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مع بعض 1 2 3. يبقى احنا عملنا ايه؟ عملنا تناقص في الغرزتين اللي هم طبعا رقم 4 و5 واخدتهم مع بعض. طيب الغرزتين اللي جايين كمان هنشغلهم مع بعض. معايا حلقة، بدخل بقى في الفراغ اللي جاي اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة بتاعته على الإبرة. الفراغ اللي بعده ادخل اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة معايا على الإبرة. بقى معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما ال3. هنرجع نشتغل 3 غرز على 3 فراغات من تحت كده 1 2 3، والفراغ رقم 4 هشتغل فيه مرتين، يعني هشتغل غرزتين حشو في فراغ واحد كده 1، وتاني في نفس الفراغ هو هشتغل كمان غرزة حشو. الفراغ اللي جاي كمان فيه 2 غرزة حشو. احنا كده اشتغلنا في ده 2 واللي بعده 1، تاني في نفس الفراغ 2، يعني عندنا هنا غرزتين من تحت فيهم 2. هرجع اشتغل 3 غرزة حشو فوق 3 فراغات 1 2 3، وهكرر بقى اللي عملته هنا لما كنت بعمل تناقص في رقم 4 و5 و6 و7. يعني هناخد 4 و5 مع بعض كده 1، هخلي حلقتها 2، هخلي حلقتها والف الخيط واخرج من ال3 حلقات اللي عندي على الإبرة زي ما احنا شايفين. الغرزتين اللي جايين كمان تناقص 1 2، معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. طيب هرجع بعد كده اشغل 3 غرزة حشو على 3 غرز بتقابلني
هنا بس اخر واحدة اشتغلناها فين. واحد، اتنين، تلاتة، واخر غرزة هشغل فيها مرتين، واحد وتاني في نفس الفراغ، بس بعد كده وانا بشغل هغير اللون بتاعي. اتنين، بدخل الف الخيط واخرج، اسيب الحلقتين بتوعي، وهسيب كمان بقى اللون ده خلاص مش محتاجاه دلوقتي، وهبتدي اجيب لون جديد. بنجيب اللون الجديد بنسيب منه مسافة والفه حلقة على الهواء، بقفله عقد بداية زي البداية اللي احنا ابتديناها بالظبط. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وهبتدي ارتفاع غرزة العمود بلفة اللي هي بتكون عندي 3 سلاسل. فاكرين السطر اللي فات اشتغلناه ايه؟ هو نفس العدد ونفس التكرارات اللي بنعملها هي اللي بشتغلها، بس باختلاف الغرزة بتاعتي ان هي بتكون غرزة العمود بلفة، وهي طبعا بطلة الغرزة بتاعتي النهاردة اللي بتكون اكتر حاجة باينة وبارزة فيها. طيب هنرتفع 1 2 3 سلسلة، وبعتبر نفسي اشتغلت ايه فوق اول فراغ غرزة عمود بلفة. هلف شغلي الناحية التانية، وهسحب بقى طرفين الخيط معايا بالشكل دوت للجهة التانية، لاننا هنبتدي نسحب ايه الخيط بتاعنا اللي هو الاصفر دوت، هنسحبه معانا بعد كل سطر ايه بيكون عندي كأنه قاعدة للشغل بتاعي. طيب اول غرزة احنا بنشتغل فين فيها قبل ما بس ايه هتاخر الخيوط دي تاني؟ كل غرزة عندي بيكون في فراغ صغير زي ما احنا شايفين اهو، ده الفراغات الصغيرة دي بيكون فوق عندي حرف الفي. بجيب بقى خيوط اللي هي انا بخفيها معايا دي او بسحبها معايا في ظهر حرف الفي. طيب اول غرزة انا اشتغلت فوقيها عمود بلف، احنا تحت كنا بنشتغل في اول فراغ ايه بنشتغل 2 من الغرز يعني عدد زوجي. طب انا اشتغلت هنا مرة واحدة بس، لا هدخل تاني واشتغل كمان مرة في نفس الفراغ الاول هو. طيب بنشتغل غرزة العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكون معايا كده حلقتين، هدخل في الفراغ هو الاول، ومعايا طبعا بصوا معايا اطراف الخيوط على الابرة برضو، الف الخيط واسحبه واخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج من حلقتين. الثلاث فراغات اللي جايين فوق كل فراغ منهم غرزه عمود بلفه واحد. تاني اللي عندي كده عمود اللي هو الفراغ رقم 2 فوقيه عمود واحد، واللي بعده كمان عمود واحد يبقى 2، واللي بعده كمان عمود واحد يبقى 3. طيب بعد ما اشتغلت 3 غرزة عمود بلفة بالشكل ده فوق 3 فراغات، هنعمل ايه يا بنات؟ الاربع غرز اللي جايين باخد كل 2 فيهم مع بعض، يعني الغرزة دي هشتغلها. طيب ازاي بنشغل بقى غرز العمود بلفة مع بعض؟ يعني انا بشغل واحدة من ال3 اللي تحت هنا مع واحدة من اللي موجودة عندي اللي كنا عاملين فيها تناقص تحت، وارجع واحدة من هنا مع واحدة من هنا. طيب التناقص بتاعي في غرزة العمود بلفة بنشتغله ازاي؟ انا هنا معايا على الابرة حلقة، هلف الخيط بقى حلقتين، هدخل الفراغ الاول الغرزة الاولى اللي انا بعمل فيها تناقص، الف الخيط واخرج بالشكل ده، بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من كام حلقة؟ 1 2، وهخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. يبقى انا كده اشتغلت العمود ده لغاية نصه وسبت اخر حلقة معايا على الابرة، هرجع الف وادخل في الفراغ اللي بعده، الف الخيط واسحب واخرج معايا كده حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم واخلي الحلقة الاخيرة على الابرة. اصبح كده معايا الحلقتين بتوع العمودين اللي اشتغلنا نصهم والحلقة الاساسية عندي على الابرة يبقوا 3، هلف الخيط واخرج من ال3 مرة واحدة. تاني بنكرر في الغرزتين اللي جايين، هلف الخيط هدخل الفراغ الاول اللي احنا بنعمل فيه تناقص، الف الخيط واسحب واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج بس من حلقتين واخلي الاخيرة. تاني بلف الخيط بدخل الغرزة اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج بس من حلقتين واخلي الاخيره. كده بقى معايا على الابره 3 حلقات، الحلقه الاساسيه والحلقتين بتوع العمودين اللي اشتغلناهم لغايه نصهم، هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مره واحده. طيب الغرز اللي جايه بشتغل 3 غرز مع بعض، سوري 3 غرز فوق 3 غرز. واحد، احنا بنشتغل بغرزه العمود، واحد عمود فوق غرزه،
واللي بعدها كمان واحد يبقى 2، واللي بعدها كمان غرزة بس ندخل تحت حرف الفي كامل يبقى 3. طيب بعد ما اشتغلنا 3 غرز بنروح نشتغل بقى في الفراغ اللي جاي غرزتين في فراغ واحد، يعني الف الخيط وفي الفراغ دوت بدخل اشتغل غرزتين عمود بلفة، 1 2 ده في نفس الفراغ اللي احنا فيه، والغرزة اللي بعدها كمان غرزتين في فراغ واحد، 1 تاني في نفس الفراغ 2. زي ما احنا شايفين كده عملنا مكان التزايد بتاعنا. نرجع نشتغل 3 غرزة عمود بلفة فوق 3 فراغات، فوق كل فراغ منهم عمود واحد، 1 2 3. طيب عندنا 4 فراغات جايين فوق كل 2 منهم بنشتغلهم مع بعض، يعني تناقص كده. اول واحد بنعمل فيه تناقص، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاساسيه، هلف الخيط وادخل في الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج واسحب من حلقتين بس واخلي الثالثه. معانا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم هما الثلاثه. الاتنين اللي جايين كمان تناقص، هلف الخيط وهدخل بسحب الخيط وبخرج، بلف الخيط وبخرج من حلقتين واخلي الاخيره. الفراغ اللي بعده الف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. معانا على الابره 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم 1 2 3. بعد كده بشتغل 1 عمود، واللي بعده كمان 1 عمود، واللي بعده كمان 1 عمود. واخر فراغ عندي هتلاقوه جايب كيرف مايل اهو، ما ننساهوش يا بنات. هدخل واشتغل فيه 2 عمود بلفة زي ما اشتغلنا في البداية، 2 عمود بلفة كده 1. نرجع تاني احنا بقى عشان نغير اللون في اخر غرزة عندنا. ازاي بنغير اللون في غرزة العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بدخل فراغي هو هسحب الخيط وهخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج بس من حلقتين، واخر حلقتين لو بتكملي بنفس اللون هلف الخيط واخرج بيه. لكن لو هتسحبي اللون جديد او يعني لون جديد او نفس اللون اللي انت بتسحبيه في القاعدة، بجيب اللون الجديد واسحبه من زي ما احنا شايفين ايه، بسحبه للجهة التانية. المرة دي هنرتفع سلسلة لاني بشتغل في السطر ده بغرزة الحشو. لو انا هضيف نفس اللون دوت هو في السطر اللي جاي اللي هو بعد دوت، هسحبه معايا للجهة التانية. لو هضيف لون جديد خلاص انا مش محتاجة ان انا اسحبه، هسيب بقى اللون بتاعي ده هنا، وبعد كده ايه اضيف اللون الجديد من الجهة التانية. اول غرزة بشتغل فيها 2 حشو، 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وبعد كده 3 غرز فوقيهم 3 غرز، 1 2 3. نرجع الغرزتين دول بنعمل فيهم تناقص، بدخل اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة بتاعتي، ادخل واسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة بتاعتي. هيتبقى معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم. الغرزتين اللي جايين كمان فيهم تناقص، 1 2. معانا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. 3 غرز هيبقى فوقيهم 3 غرز زيهم، 1 2 3. ارجع الغرزة اللي جاية هشتغل فيها 3 غرز، غرزتين عفوا مع بعض، 1 وتاني في نفس الفراغ 2، واللي بعدها كمان 2 1 2 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعد كده 3 غرز فوقيهم 3 غرز، 1 2 3. الأربعة اللي جايين بيكون كل 2 فيهم مع بعض، 1 2 دول مع بعض. ارجع ادخل الف الخيط واخرج معايا حلقته، ادخل الف الخيط واخرج معايا حلقة، بقوا 3
هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة زي ما احنا شايفين. بعد كده بشتغل 1 2 3، واخر غرزة عندي هتلاقوها كانت سلاسل الارتفاع في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3، بدخل واشغل غرزتين حشو كده 1، واخر واحدة بدخل اسحب الخيط واخرج. هسيب بقى اللون دوت بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. بصوا غرزة جميلة جدا مميزة في نفس الوقت وسهلة وبسيطة جدا. ممكن بقى بجيب لون جديد وببتدي اشتغل تكرار نفس السطر التاني عفوا، اللي هو بغرزة العمود بلفة. نجيب لون جديد وبقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة، وابتدي ارتفاع 1 2 3 والف شغلي الناحية التانية، وابتدي على اول غرزة اشتغل غرزة كمان، لاني كده اشتغلت اول عمود. هدخل تاني في نفس الفراغ اشتغل عمود كمان، وبفضل اكرر بنفس الطريقة اللي احنا شفناها طبعا في ال3 سطور اللي فاتوا، ان نفس طريقة الاعداد اللي احنا بنكررها هي واحدة، لكن طبعا مع اختلاف الالوان ومع طريقة تغيير الالوان. بكمل لغاية ما بوصل للارتفاع المفرش اللي انا محتاجاه. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، غرزة الزجزاج البسيطة باستخدام غرزة العمود بلفة، ومعانا طبعا غرزة الحشو، لكن هي اللي بتكون واضحة عندي جدا هي غرزة العمود بلفة. اتمنى ان الفكرة بتاعتي النهاردة تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.